قف بالمعرة وامسح خدها الدريبة، واستوحي من طوق الدنيا بما وهبا، واستوحي من طبب الدنيا بحكمته، ومن على جرحها من روحه سكبا. وسائل الحفرة المرموق جانبها، هل تبتغي مطمعا أو ترتجي طلبا؟ يستنزل الفكر من عليا منازله رأس ليمسح من ذي نعمة ذنبا، وزمرة الأدب الكابي بزمرته تفرقت في ضلالات الهوى عصبا. تصيد الجاه والألقاب ناسية بأن في فكرة قدسية لقبا، وأن للعبقري الفذ واحدة، إما الخلود وإما المال والنشبا. من قبل ألف لو أنا نبتغي عظة وعظتنا أن نصون العلم والأدب. على الحصير وكوز الماء يرفده، وذهنه ورفوف تحمل الكتب. أقام بالضجة الدنيا وأقعدها شيخ أطل عليها مشفقا حديبا. بكى لأوجاع ماضيها وحاضرها، وسام مستقبلا منها ومرتقبا. وللكآبة ألوان، وأفجعها أن تبصر الفيلسوف الحر مكتئبا. تناول الرث من طبع ومصطلح بالنقد لا يتأبى أية شجبا، وألهم الناس كي يردوا مغبتهم أن يوسعوا العقل ميدانا ومضطربا، وأن يمدوا به في كل مطرح، وإن سقوا من جناه الويل والحربا. لثورة الفكر تأريخ يحدثنا بأن ألف مسيح دونها صليبا. إن الذي ألهب الأفلاك مقوله، والدهر لا رغبا يرجو ولا رهبا. لم تنس أن تشمل الأنعام رحمته، ولا الطيور ولا أفراخها الزغبا. يا عاريا من نتاج الحب تكرمة، يا عاريا من نتاج الحب تكرمة، وناسجا عفة أبراده القشبة. نعوا عليك وأنت النور، فلسفة سوداء لا لذة تبغي ولا طربا. وحملوك وأنت النار لاهبة، وزر الذي لا يحس الحب ملتهبا. لا موجة الصدر بالنهدين تدفعه، ولا يشق طريقا في الهوى سربا. ولا تدغدغ منه لذة حلما، بل لا يطيق حديث اللذة العذبة. حاشاك إنك أذكى في الهوى نفسا، سمحا وأسلس منهم جانبا رطبا. هل كنت تخلد إذ ذابوا وإذ غبروا، لو لم ترد من جماح النفس ما صعبا؟ وهؤلاء الدعاة العاكفون على أوهامهم صنما يهدونه القربا. الحابطون حياة الناس قد مسخوا، ما سن شرع وما بالفطرة اكتسبا. أوسعتهم قارصات النقد لاذعة، وقلت فيهم مقالا صادقا عجبا.
صاح الغراب، صاح الغراب وصاح الشيخ فالتبست. مسالك الأمر أي منهما نعب؟ أجللت فيك من الميزات خالدة، حرية الفكر والحرمان والغضب، مجموعة قد وجدناهن مفردة، لدى سواك فما أغنينا أربا.